السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم هاد الوصفه الجميله ديال الكحبه او السعال. وما نطولش عليكم، غنقول لكم الطريقه مباشره. غناخذوا الثوم وغادي ناخذوا الشريحه وناخذوا الزبيب وغادي نديرهم في واحد الكسكس ونفوروهم جيدا لمده 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. من بعد غناخذوا هاد المكونات 3 ونطحنوهم ونضيفوا لهم العسل. انا عندي هنا العسل بنوعين، العسل ديال النحل بنوعين، الاولاني ديال الزعتر والثاني ديال الليمون. وهنا زيت الزيتون. وغنشدوا هاد الخلطه كلها وغادي نوضعوها في الخلاط ونطحنوها. كيف كتعرفوا المنافع ديال التين عديدة جدا. التين يعني الشريحة، التين والزيتون وطور سينين فقد أقسم بهم الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، فعندهم منافع كثيرة. وأنا في هذه الوصفة غنستعملهم للسعال. التين يعني الشريحة وزيت الزيتون. زيت الزيتون البكر طبعا، ما زيت الزيتون موجودة دابا. فملي كنفور هذيك الشريحة يعني كنطبخها على البخار، كنحيد ليها ديك الرؤوس ديالها من قبل ما فورتها. قبل من ما نبدا الوصفه فانا غسلت كلشي، غسلته ونشفته عاد فورته. فغادي نبقى ناخذ وحده وحده ونحيد ليهم هذاك الرويس القاصح، عاد نحطها في الطحانه. ملي نكمل عمليه الفرز ديال التين نحيد ليه ديك الرويصات، غنضيف ليه العنب المجفف وغادي نطحنهم مزيان تيكونوا لينا واحد العجينه متماسكه. نبدا بهم هما الاولين، نطحنهم عاد نمر لباقي المكونات. نبقى نضيف مكون بمكون، ما نضيفش كلشي في مره باش داكشي يتميكسا ليا مزيان. ملي نكون نطحن مره نطل، كنحل الميكسور وكنطل فيه واش تطحن داكشي مزيان كيفاش ولا. ضروري المراقبه. ملي بالي الخليط طحن مزيان غناخذ الثوم اللي فورته حتى هو معاهم وغادي نماسو بالشوكه. غنمعكو مزيان، نحيد من القشور حيت اصلا فورته بالقشور ديالو، ما حيدش ليه القشره. ودابا ملي كيفور كتسهل كتحيد بسهوله. ملي غادي نماسهم غنضيفهم للمكونات وغنستمر بعمليه الطحن. فدابا العمليه ولات عباره عن خلط، ما بقاش كيطحن لنا، يعني ولات كتخلط فقط. ومن بعد غنضيف باقي المكونات، ناخذ العسل وزيت الزيتون بكميات محدده، ماشي مشكل في الكميه، على حسب الحلاوه اللي بغيتو كديروها. المهم ان العسل يكون عسل حر، يعني عسل النحله يكون داز من الكريشه ديال النحله كيف ما كان، يا اما ديال الليمون يعني البرتقال، يا اما ديال الزعتر، يا اما العسل المتوفر عندكم في البيت، ماشي مشكل اي عسل. المهم يكون دايز من الكريشه ديال النحله، يعني يكون فيه شفاء كيف قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. هذا هو اللي كاين. فهاد الخلطه مفيده جدا، كتنفع بزاف هاد الفصل هذا، الوليدات الصغار والكبار وكل شيء. تاخدي منها 3 معلقات في النهار، معلقه الصباح، معلقه في الغداء، معلقه في العشاء، فهي مغذيه وكتحيد الكحبه. هذا هو اللي كاين. نتمنى ان الفائده تعم، ان الفيديو يعجبكم، تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم.
وما تنسوناش من الدعم ديالكم، فبيه كتشجعونا باش نبقاو نصوروا لكم فيديوهات جداد ونشاركوا معكم التجارب ديالنا واللي تعم الفائده. وشكرا جزيلا. بالنسبه اللي باقي مشتركش، مرحبا به في القناه، وما تنسوش تضغطوا على زر الجرس، وإلا درتوا لنا شي تعليق زوين بحالكم ما نكرهوش. اي حاجه بغيتوها مرحبا بكم، خليوها لينا في التعاليق. ودابا الوصفه ديالنا اصبحت جاهزه، فغنشوف ليا شي قنينه ديال الزجاج وغادي نحتفظ بها فيها. غادي نخوي هاد المكونات كاملين في هذيك القنينه. الاول راه كانت سخونه، كنوضعها في هذيك القنينه وكنبقى نحطها في الثلاجه. طبعا ضروري نحطوها في الثلاجه باش ما تخسرش لينا. هي كدوم واحد الفتره ديال اسبوع ولا 15 يوم، ولا المهم على المده ديال الاستهلاك ديالكم ليها. فالكل يستعملها، اللي ما بغاش كثير يديرها منها غير قليل باش ما تخسرش ليه، واللي عنده افراد الاسره ديالو ممكن يستهلكوها هذا يدير كثير. هذا هو اللي كاين. هي اصلا لن تضر، اذا لم تنفع لن تضر، ولكن غالبا تنفع الحمد لله والشكر لله، فهي تنفع كثيرا. وكنبقاو نشوفوا على حسب عيننا ميزاننا. كنضيفوا زيت الزيتون باش الخلطه ما تجيش عاقده بزاف، وكنضيفوا ليها باش الله ينفع، لان زيت الزيتون ينفع كثيرا في الحلق. فابقوا مع الفيديو للنهايه، وكنشكركم على حسن المتابعه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، ودمتم سالمين. والله يرفع علينا هذا الوباء وتعم الصحه والعافيه، ويعود الحال لما كان عليه يا رب. في هذا الموسم راه انتشرت الامراض واختلط على الناس الانفلونزا، الزكام، اوميكرون، كورونا. الله يحد الباس، والله يجيب الشفاء من عنده، الله يحد الباس، والله يرفع علينا هذا الوباء. هذا ما كان احبابي، وبسلامه.